a dit qu'on allait le ciel en octobre. Donc, si vous avez وين رانا؟ مرحبا بكم، راكم عند الجرجرة، une huilerie installée في بويرة في الأخضرية depuis plus de 30 ans. Conditionnement تاع les bouteilles عندنا presque واحد 12 سنة ولا 15 سنة. الحمد لله في ال marché algérien رانا حاكمين plusieurs parts من ال marché. Pour l'export الحمد لله تاني عندنا plusieurs clients ورانا نحوسو نزيدو نكبرو فيهم. زيت الزيتون نخدمو la vierge، l'extra vierge. الذوق لازم تجي باش تعرف البنه. تاخذوا راي، مرحبا بكم، puisque راح تراطيب. معاكم راسم، commercial تاع huile الجرجره. عندنا اكثر من 30 سنة وحنا في ال domaine تاع زيت الزيتون، رانا installés في البويره الخضريه. عندنا la vierge، l'extra vierge. Et la bonne qualité. لازم تجي تذوق باش تعرف. مرحبا بكم، ارواحوا شوفوا، رانا installés في ال marché algérien بالك عندنا واحد 10 سنين ولا 12 سنة في ال conditionnement تاع القراع. L'export الحمد لله رانا déjà عندنا des clients un peu partout في ال monde.